العود وعلجناه، والفن وطلجناه. وزيد كبر مخابيك حق الخير اللي جايك. والعود معلق، ما ظنيت بنلقى الخير. ايه، الصوت خلاص راح وطره، والعود اللي ما وراه فلوس يا ابو زيد انكسره. تكسر العود يا ابو عواد؟ لا لا، الحكي هذه مو بحكيك يا ابو عواد، لا. عيل حكي من؟ حكي يدتي. العجيب يا ابو زيد اني وانا العمي اعرف ايش صاير في الديره، وانت المفتح خبر خير مفهي. والله الخوف انك تطلع انت اللي مفهي وانت اللي ما تدري بروحك. المهم، شنو مشروعك؟ بعدين بقول لك شنو مشروعي، بس ابي اعرف اذا انت بتشاركني ولا لا. قلت حق سلمان عن هالمشروع. شو لا اقول له؟ هو ابوي ولا ولي امري؟ المهم عندي انت موافق ولا لا؟ ما ادري، عقلي يقول لا وقلبي يقول نعم. ما ادري ايش اقول لك يا ابو عواد، ما ادري. قول له موافق. ابو عواد دش درب الزلق ومحتاج حق واحد مثلك يسند اللي ينطاح وسحبه من هالطريق في الوقت المناسب. خايف ان تكون طيحت جايدها واقدر اسده. حتى لو طحت وياه، كونكم اثنين اللي تطيحون، هذه يعني ان الالم بيكون اخف لما ينجسم بين اثنين، وبيبقى اسمه الم. وبعد بتبقى الضربه اللي ما تذبحك تقويك. ها، ايش رايك في هالمشروع العجيب؟ انا اللي اشوفه ما يحتاج تقول شيء، خلاص انت موافق. شلون موافق؟ شوف المسألة على كيفك، بس تسألني وتجاوب عني وتفكر عني. لانك ما تعرف تفكر، فانا فكرت عنك ووافقت، وكلها 3-4 ايام والمشروع جاهز. زين. ومن وين بتجيب البيزات حق هالمشروع؟ نعم، سؤال مهم والجواب عندي. انا الله يسلمك عزمت ابيع البيت. تبيع البيت؟ وين بتروح لنبعته؟ انا ما ببيع البيت كله، ثلثين بس، وبخلي لي الثلث. ايش رايك في الفكره؟ خلني افكر شوي. بعد بتفكر؟ يبا انا خلاص فكرت عنك واتفقت مع دلال يشوف لي بيشتري. على شو لا تسألني وانا من انت مفكر ومخلص؟ لان انا انسان ديمقراطي، احب ان ربعي يشاركوني في الشيء اللي انا اسويه. ايش قلت؟ اقول الله يعيننا عليك لان صرت مدير المشروع، ما دام كل شيء تبي تفكر فيه. انا المدير؟ عيل من هو المدير؟ ان شاء الله تبيني انا اصير المدير. صدق انا المدير؟ لازم ما تصدق والفقاره. زين، اذا صرت انا المدير انت شنو بتصير؟ اذا انت صرت المدير فانا مدير المدير. حجي عندكم بياب التحجي؟ اقول كدين ابو زيد، الرجال يحاكيك. نعم يا ابوك. امر. ايش بغيت؟ اقول ما عندكم بياب التحجي؟ غيابي تحكي؟ لا يا ابوك، ما عندنا. زين مشكور. اقول يبا عندنا بقردان يتحكي احسن من البيابي، تبي بقردان؟ لا ما ابي. صباح الخير ام علي. سلمان، هلا يمه، شلونك؟ بخير الله يسلمك. لابو زيد شلونه؟ بخير الله يسلمك. زين. يعني صاحي ما في شيء؟ لا ما في شيء.
عن شنو تسأل؟ لا بس انا الحين صار لي كم يوم ما اشوفه، لا هو ولا ابو عواد. امر كل يوم بيت ابو عواد اشوف الباب مقفول. ليش انت ما تدري؟ لا ايش عنه؟ عن الدكان اللي فاتحينه يبيعون في طيور. وزيد وابو عواد فاتحين لهم دكان يبيعون فيه طيور؟ اي نعم. ايش فيه يعني اذا احنا فتحنا لنا دكان؟ لا ابد ما فيه شيء، بس ليش ما قلتوا لي؟ يعني ناخذ اذن منك؟ لا لا يا ابو عواد الله يسلمك ما تاخذون اذن مني، بس احنا حسبة اهل والمفروض ما في سر بيننا. ومن قال لك ان الدكان سر؟ هذا انت جالس فيه والناس رايح وجاي حوالينا. ابو عواد كان خايف اذا قلنا لك انك ما توافق على هالمشروع. ابو زيد، انا ما اخاف من احد، ولا تقولني على الشيء انا ما قلته. وليش ما وافق على المشروع؟ كيف انتم مسوين شيء غلط؟ لا بس ابو عواد علشان يسوي هالمشروع باع 2 بيته. ها؟ ليش؟ ما كنتوا قادرين توفرون راس المال بطريقة ثانية؟ لا ثاني ولا ثالث. ان شاء الله بس المشتري مو باجنبي. لا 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 لا، اللي شرى البيت واحد من اهل الفريج الاوليين. خلاص تبقى المشكلة بسيطة، وكلها كم سنة وتحصلون أرباح زينة، والشيء اللي انباع يتعوض باللي أحسن منه. ومبروك عليكم الدكان. ابو عواد اترك عنك الراديو واسمعني. ايش تبي انت بعد؟ ابغي احاكيك عن سلمان. ايش فيه؟ انت ليش كنت اليوم تحاكيه بحمق ليش؟ وزيد، ايش رايك تقوم تسوي لي شاي بدال سالفتك هذه اللي ما لها معنى؟ انا سوالفي كلها ما لها معنى. انت بس اللي سوالفك لها معنى وعدل وحلوه. عيل ما شفته شلون جالس يحاسبنا على حلالنا. الرجال ما حاسبنا ولا شيء، هو سأل بس وسؤاله كان عدل. انت اللي ما ادري ايش فيك، من فتحت هالدكان وانت لا تعرف تميز بين الصح والغلط ولا بين الصديق والعدو. وزيد، باكر من الصبر نروح نشتري طيور تحكي. ايش رايك تروح ترتاح بيتكم وتترك عنك هالسالفه ذي؟ ابو عواد تغير يا ام علي، تغير وايد. كنا خايفين من هالشيء. ما احس انه هو الانسان الطيب النظيف اللي يحب كل الناس ويساعدهم. صار واحد ثاني ما اعرفه يا ام علي، ما اعرفه. عيل مهمتك الصعبة ابتدت يا ابو زيد. بس هو مو معطني فرصة اساعده، يعاملني وكأني صبي عنده. مو مهم، المهم انت في داخلك شو تحس؟ تحس انك صبي؟ لا خلاص يبقى تواصل معه. حاضر يا ام علي حاضر، اواصل معاه وبنشوف لوين. في شيء ثاني يا ابو زيد؟ خير. دكانك المصكوك ودي اني افتحه واشتغل فيه. تشتغلين في الدكان؟ ليش؟ حتى يكون عندكم مكان تلجؤون له اذا لا سمح الله طحتوا. مع انها شغله تضايقني يا ام علي، لكن توكلي على الله يا ام علي، توكلي على الله وبنشوف من هو اللي بينجح، دكان ابو عواد ولا دكان ام علي. هلا ابو عواد، هلا ابو عواد. السلام عليكم. السلام عليكم. هلا عليكم السلام ورحمة الله. هلا ابو عواد هلا. شلونك حجي؟ بخير الله يسلمك. ها البياب اللي وصيتك عليهم بارزين؟ اي نعم، تفضل شوفهم واسمعهم باذونك. كهمة قدامك يا ابو عواد. قدامي؟ ايش دعوه لي صار ورقه اشوفهم؟ وزيد شوفهم ايش رايك فيهم؟ والله يا ابو عواد شكلهم زينين، بس المهم صوتهم. صوتهم بعد زين. اي نعم، حاجهم
علشان تسمع صوتهم. انا حاجيهم. عاد شو اقول لهم؟ سلم عليهم، قول لهم شلونكم. بيابي شلونكم؟ متو هلا بعواد. وتعرف اسمي بعد؟ ايه سمعتني وانتو داشين الدكان اقول لك اهلا ابو عواد وحفظته. لا خوش بيابي. اقول حجي هذولين البيابي على كم تبونهم؟ احنا صراحه نبيع الوحده فيهم ب 300 دينار، بس علشانكم انتو 200 دينار. ما كنا وايد 200. لا مو بوايد، انت تدري اذا بعتم الوحده منهم كم تجيب لك؟ مو باقل من 400 دينار. ابو زيد ايش رايك؟ والله انا يا ابو عواد انا الامور ما فهمها. انت شوف رايك شنو؟ انا من رايي ان ناخذهم. خلاص توكل على الله. ام علي، انت اللي فاتح الدكان؟ اي نعم. وليش مستغرب؟ لا ابد مو مستغرب ولا شيء، بس ما توقعت انك تسوينها. ليش؟ الناس كلها الحين شغاله في التجاره، فش اللي يمنع اني اجرب حظي؟ ما في شيء يمنع، وخصوصا انك ام علي، المرة اللي تعلمت في شهرين اللي غيرها يتعلمه في سنة. بس ها، حطي بالك، ترى مهم وايد انك تنجحين. ان شاء الله. بس ليش؟ لأن نجاحك يا ام علي يعني نجاح نموذج التاجر القديم، الإنسان الشريف المتمسك بالعادات والقيم والتقاليد، واللي أصبح وجوده نادر هالأيام. باذن الله بنجح. بيبي شلونك؟ انا ابو عواد. قولي اهلا ابو عواد. شيش ما تحكين؟ انشا الحسي وانا حاجيك. ما في فايده يا ابو عواد، مبين ان احنا انقص علينا في هالبيابي اللي حتى تصافير ما يصفروا. هيك نسوي فيهم الحين؟ ما في الا نبيعهم في الحراج. ليش ما نرجعهم على راعيهم اللي شريناهم من عنده؟ راعيهم عقب ما باع اللي عنده علينا وعلى امثالنا، صك دكانه وسافر. سافر؟ يا قلبي. حسبي الله ونعم الوكيل. ما عليه يا ابو عواد، التجارة كذي ربح وخسارة. ربح؟ وين الربح؟ احنا من فتحنا هالدكان ما شفنا الا الخساره. ما يندرى احد مظلنا ولا احد منا فيك شحه ولا شو السالفه؟ بس فتحنا بنطيح في الغلط قبل ندور على الاعذار بدل ما ندور على الاسباب. وهو يا ابو زيد اكيد في سبب، وانا اعتقد ان المطلوب علينا. المطلوب احنا نعرفه وبنسوي بروحنا، ما في داعي تتعب روحك ويانا، شغلك يبقى اولى بك. حاضر يا ابو عواد. مشكورة. صبحك الله بالخير يا ام علي. هلا، حي الله ابو زيد. الله يحييك ويبجيك يا ام علي. حياك اخوي. ليش واقف برا؟ الدكان دكانك؟ لا هذه مو بدكاني، هذه دكانك انت يا ام علي. دكاني انا اعرفه زين وما زين، قزرت سنين طويله فيه، يطوف علي باليومين والثلاثه ما دخل دينار واحد. بس هالدكان ما شاء الله ما شاء الله عليه، الناس مو واقفه عنه طول اليوم. الحمد لله. الا ابو عواد شو اخباره؟ ابو عواد جالس يغوص في الطين يا ام علي، يغوص في الطين، وكل ما حاول يطلع نفسه منه
كل ما غاص أكثر. وانت وينك عنه؟ أنا غايص وياه يا أم علي، غايص وياه. والله يستر، الله يستر من يوم يغطي فيه الطين رؤوسنا. لقيته يا ابو زيد، لقيته. شنو؟ الحل اللي بيخلصنا من الخساير. شنو الحل؟ خبير طيور. نجيب لنا خبير طيور يشور علينا ويعلمنا الشغل العدل، والشركات العودة كلها تسوي كذي. بس احنا يا ابو عواد مو بشركة عودة، احنا نتفى دكان متروس طيور ومو بعارفين شلون نتصرف فيها. بس الخبير بيعلمني شلون نتصرف فيه. وهالخبير هذه من وين بتجيبه؟ من روسية. من وين؟ من روسية، معاشاتهم جليلة وشغلهم زين. زين، وهالخبير هذه شلون بتجيبه؟ شلون بنجيبه؟ مثل ما الناس تجيبهم، نروح مكتب الخدم والعمال ونقول لهم نبي خبير طيور. تفضل يمه. مشكورة. حياك. صبحك الله بالخير ام علي. هلا سلمان، شلونك يمه؟ بخير الله يسلمك. شلونك انتي وشلون الشغل معاك؟ وايد زين. جالسة أفكر إني أوسع المكان. بعد ها؟ زين زين زين. تدرين يا ام علي اني كنت خايف عليك في البدايه من هالشغله. من شنو خايف علي؟ يعني العمل التجاري يحتاج الى خبره، وانت فتحتي هالدكان من غير ما يكون عندك اي شيء منها. بس ما شاء الله عليك، في فتره قصيره صرتي ولا احسن خبير. ايش دعوة؟ أنا للحين جالسة أتعلم. ايه يا ام علي، ناس وايد غيرك اشتغلوا في التجاره سنين بس ما تعلموا شيء، وبقوا ما يشكون خيط فبره الا بمشوره خبير غريب ويصرفون عليه بالالوف، وهو انسان غريب، غريب عن عاداتنا وتقاليدنا وقيمنا. بس انت بنت من بيت اصيل في فريجنا اللي من زمان وهو يضم الاياويد. يا راقد بعواد، بعواد قوم يا بعواد، شوف من ياك يا بعواد. من يانا؟ الخبير وصل يا بعواد. وينه؟ في المكتب، اتصلوا بالدكان وقالوا ان الخبير وصل ويبون نروح ناخذه. الساعة كم احنا عندك؟ الساعة الحين يا ابو عواد 6 المغرب. زين، عيل البس قطرتي وعقالي وياك. ابو زيد، ريالنا من يبنى ما نطق بكلمة واحدة. ايش فيه؟ ليكون ميهود. هو يا ميهود يا غتم. تحقق ويعرف يتحكي مثلني. والله ما اظن، بس هو حتى باللغة مالته ما قاعد يقول اي شيء. الله يستر، اما ننغش في ذي بعد. السلام عليكم. هلا، حي الله سلمان. زين اللي جيت يا ابوك الحين. خير؟ بقيناك يا ابوك تشوف لنا هالرجال شلون يتحكون وياه. منو ذي؟ هذا يا ابوك خبير طيور. اوه، خبير طيور؟ وين جايبينه وليش؟ هذه من روسية. من روسيا؟ شو له؟ حق يعلمني الشغل ويباري الطيور. حاكي يا ابوك حاكي، انا سمعت انك تعرف روسي. شوفه ايش في ساكت؟ ان شاء الله ان شاء الله. Что вы делаете на Бахрейн? Я приехал работать на ракетном заводе. Что вы сказали? Кем вы работаете? Я ученый, работаю на ракетном заводе. تدرون الريال اللي جايبينه يربي لكم طيور شنو شغلته؟ شنو هي؟ ريال خبير في صناعة واطلاق الصواريخ. صواريخ؟
زيد، شو نسوي يا هالقتم اللي توهقنا وياه؟ تسألني شو نسوي؟ وانا ايش دراني؟ انت قول شو نسوي فيه. مو بالعادة انت اللي تسأل وانت اللي تفكر وانت اللي تجاوب. خلاص انت سألت السؤال جاوب عليه. انا في يدي شغله من الثنتين. شنو؟ يا نهدي يتعبل بروحه ويشوف له شغل واخر كل شهر يعطينا المجسوم، او نسوي له مصنع صواريخ نشغل فيه. نسوي له مصنع صواريخ؟ ايه كلهم هاللون، اول يجيبون الخبير وبعدين يسوون له المشروع اللي يناسبه. بعواد المسألة تراها وصلت حدها، وانا بعد وصلت حدي وياك. ايش قصدك؟ قصدي ان احنا لازم نعترف بان المشروع فشل. لا، المشروع ما فشل. المشروع فشل يا ابو عواد، فشل. لا، الفلوس عمت عيوننا وقلوبنا، هدينا بحرنا ورحنا نسبح في بحر مو بحرنا. لا يا ابو زيد، لا تقول هالحكي. وامثالنا كثيرين يا ابو عواد، كثيرين. لا، المشروع فشل ولازم تعترف. المشروع فشل وضاعت البيسات. يا ابو عواد تدري المثل شو يقول في حالتنا هذه؟ شو يقول؟ يقول يا اخوي ابو عواد طبعا دوس على التريج. شلون؟ الحين اراويك شلون. طيروا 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 مثل ما طارت الفلوس، طيروا مثل ما طارت الأحلام، طيروا طيروا. طيري يا طيور الولهانة، طيري طيري فوق، طيري وتركيني في حالي أرجع حق الشوق. طيري يا طيور الولهانة، طيري طيري فوق، طيري وتركيني في حالي أرجع حق الشوق. طيري عن آلامي، طيري عن أوهامي، طيري عن آلامي، طيري عن أوهامي، طيري اللي يبغي يفهم قلبه يشيل عنه الطوق. من يلعب بقلوب أحبابه ويتشرى ويبيع، ما يلقى حتى في بيته من يسمع ويطيع. من يلعب بقلوب احبابه ويتشرى ويبيع، ما يلقى حتى في بيته من يسمع ويطيع. هديني يا طيوري روحي، تركيني ألملم روحي. هديني يا طيوري وروحي، تركيني ألملم روحي. شي يفيد لو تربح الدنيا وقلبك فيها يضيع. يا طيور الولهانة، طيري طيري فوق، طيري وتركيني في حالي أرجع حق الشوق. طيري عن آلامي، طيري عن أوهامي، طيري عن آلامي، طيري عن أوهامي، طيري اللي يبغي يفهم قلبه يشيل عنه الطوق. كل إنسان وله مواله وانت لك موال، وأحوالك أحسن من غيرك لو تفهم